Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. तमाम अहबाब को मैं आ रहा हूँ अमेरिका मैरीलैंड सफदर भाई के साथ। Sunana Fatima Malo kuma yaran su bakwai ne ina لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The Eid al-Adha Maaf lamb. aku. Muslims call the meat that they give during Eid al-Adha many different things. No matter what you call it, you and I are talking about the same spiritual sacrifice where Prophet Ibrahim was asked by Allah subhanahu wa ta'ala to sacrifice his son. Both he and his son knew it was the right thing to do, but the mercy of Allah is infinite, and Allah replaced his son with a great اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ابني كان يشتغل على البيت بعدين نزل على طول يجيب لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك
شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك